السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنحضروا جميع واحد الصابون اللي كيجي زوين. خليكم ان شاء الله مع المكونات ديالو. غادي ندوزو ان شاء الله للطريقة ديالو. كيف قلت لكم خوتي، هنايا هذا الصابون غنحضروا معكم بجوج مكونات، صابون الكف، وعندي هاد الصابون هذا ديال الماعن. انا شريت هذا فيه تقريبا رابعه. المهم هذا الصابون ان شاء الله بواحد الكمية اللي تتكون وافرة واقتصادية وزوينه، وتنستعملو انا ديما، وقلت غادي نشاركو معكم ان شاء الله. بقاو معايا غندوزو للطريقة ديالو. جبت واحد الاناء هنا ان شاء الله وغادي نحك داك الصابون. انا ديما كندير هذا الصابون هذا وقلت غنشاركو معكم، فاليوم ان شاء الله انا غنشارك معكم الطريقة، ونتمنىكم تصايبوه حتى نتوما في البيوت ديالكم. يعني زوين سميتو، تيعطينا واحد الكمية وفيرة بزاف وزوين اللي واحد الطريقة فيه يعني تتكون زوينة. صافي انا دابا حكيت الصابون، وانا دايرة انا كنحك في الصابون ودرت الماء كيطيب باش يطيب. واحد درت مقراص ديال الماء اللي غادي يطيب، تخليه يطيب مزيان داك الصاب داك عفوا الماء. صافي غنخوي على هذا الصابون هذا مزيان حتى نغطي هذاك الصابون. المهم هنا غادي يكون الوقيله شي يطرو نص ديال الماء اللي خويت هنا ضفت. صافي نخلط مزيان بواحد المعلقة خشبيه، وغادي ندير واحد من هذاك الصابون، غنهز واحد جوج معلقات اللي جوج معلقات كبار، وغنخلطهم. الباقية نخلي المراحل الاخرى حتى انا صورت معكم في الليل، غنغطيه ونخليه حتى الصباح عاد غنكملوا المراحل ديالو. ممكن تشوفوا انا خلطت داك الصابون وغطيته بواحد البلاستيكه، وغنخليه حتى الصباح ان شاء الله، ونكمل معكم الباقي ديال المراحل. خوتي خواتاتي كيف تشوفوا دابا ها سميتو ها الصابون بعد ما صبح الحال دازت ليلة كاملة. غنجيب واحد المعلقة وغادي نقلع هذاك الصابون باش نخلطو، باش نعاود تاني غنضيف ليه الماء. كيف تشوفوا كيصبح دايب وكيصبح يعني تيصبح بحال الصابون سائل. تشوفوا الطريقة ديالو. دابا راه ضفت ليه الماء، عاوتاني ضفت الماء وانا كنطرب الطراب اليدوي حتى تيتخلط لينا مزيان مع داك الماء اللي ضفت. درت هنايا 3 اطرو ونص ديال الماء اللي رفد ليا هنايا 3 اطرو ديال الماء. خوتي راه كنتو تشوفوا الكمية ولات كثيرة ووفيره، يعني كتبقى لينا تدي معنا واحد الوقت، واحد المدة كدي لينا. وزوين الماعن، غير هو فاش تبغيو تغسلوا الماعن كتهزي وتديري في الشبكة اللي كتبغي تغسلي بها الماعن، وكديري ميها سخونة كتخلطيه كما قلت، صافي كيبدا يغسل عادي. انا كاضافه انا قلت لكم جوج مكونات، وانما بغيت الرغوه انا فيه بزاف لان غنستعملوا الملابس، فدرت واحد الكاس ديال التيد كاضافه اللي بغى يضيفو، واللي ما بغاش يكتفي بالصابون وهذاك ديال الماعن. بغات ديروا تاج، انا درت رابعه في هذاك ديال الماعن، يمكن لكم ديروا ديال نص كيلو الا بغيتو الكمية تكون كثيرة، وجوج صوابن صافي ديروا ديال نص كيلو، غادي يكون الكمية تجي ثاني تكثر. صافي غنخلط المكونات كيف تشوفوا. دابا راه حصلت على هذا القوام هذا. نتوما اللي بغيتو يكون شوية مطلوق تزيدوا الماء، تكملوا 4 يطرو ديال الماء. انا بغيت على هذه الطريقة، وفاش غادي نبغي نهز تهزي شوية وكديري ثاني تخلطي بالماء وصافي كتغسلي الماعن ديالك او الملابس او اللي بغيتي نتوما تستعملوه. راه المهم فيما حطيتو راه يليق وزوين. يا سلام في واحد سميتو تيحتفظ تاع الحوايج، والله العظيم الا زوين كنديرو انا ديما. شفتوا تشوفوا صافي خلطتو انا مزيان مزيان. صافي غنجيب واحد الحكيكات، انا عندي هنايا صغارين ديال هذه ديال الماعن، ديال اوني ديال الماعن، غادي نعمرهم والما باقي غنديرو فواحد السطر ونسد عليه حتى تيتقادوا لي دوك هاد الحكاك الصغار، وغادي نعقب ثاني نعمرهم. صافي تتبقى لي الطريقة ملي يتقادى ليا ثاني يمكن لكم تعاودوا تستعملوه. ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم وجربوه، والله الا زوينة اخوتي، انا تنشارك معكم الحاجة اللي زوينة، والله العظيم الا كنقول زعما انا مجرباها نفيد بها اخوتي، ونتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. وما تنسونيش اخوتي بالاشتراك في القناة في الفيسبوك انستغرام، وكنشكركم على حسن المتابعة، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات جداد، فعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديوهات اللي كنشارك معكم، بحال هكا نبقى نشارك معكم فيديوهات اللي تيكونوا يعني بساط وزوينين نشارك معكم. والله اخوتي الا كنشارك معكم الحاجة اللي تنبغي في قلبي كنديرها معكم، ونتمنى نكون كيف قلت لكم على حسن الظن ديالكم، ونكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. كيف تشوفوا صافي دابا راه عمرت السطل والحكيكات اخوتي، الكميات وفيرة تبارك الله، ونتمنىكم تجربوه، جربوه اخوتي. كنشكركم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله.